السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كنتمنوا تكونوا بألف خير إن شاء الله. كيف كنوعدكم مشاهدينا الكرام ديما بالجديد بالنسبة للشقق اللي كيتواجدوا في ال centre ديال سيدي رحال الشاطئ. نقدم لكم شقة إن شاء الله اللي جات في ال centre ديال سيدي رحال بال métrage ديال 67 متر، اللي جاتنا بصالون، كوزينة، جوج ديال الحمامات وجوج ديال البيوت، وعندنا فيها واحد الجليسة اللي ممتازة. مشاهدينا الكرام، نرجعوا l'entrée ديال l'appartement. l'entrée هو هذا. على l'entrée كنلقاو الصالون اللي جانا بهذا ال design الممتاز، تبارك الله. مشاهدينا الكرام، يعني شقه اللي جات في ال centre ديال سيدي رحال الشاطئ، مازال disponible في ال premier étage وال deuxième étage كذلك. الزليج 50 على 50 compacto، faux plafond جانا شاعل ب LED و les spots اللي جا double، وتبارك الله جات فيها واحد الجليسه en face مع la cuisine اللي جات ممتازه، تبارك الله، ب l'habillage. يعني la cuisine اللي جاتنا بالباركو ديالها، ب la plaque، بالفران، ب la hotte، اللي جات بهاد اللوينات ديال البلاكارات اللي جات ممتازه، تبارك الله. وثمن كذلك اللي جد مناسب. يعني هاد الشقة كتواجد في ال centre ديال سيدي رحال الشاطئ، على الطريق الرئيسية اللي كتربط بين الدار البيضاء والجديده، بثمن اللي مناسب و design في la finition اللي عصري ورائع. مشاهدينا الكرام، شوفوا la salle de bain. شوفوا suite parentale، الزليج ديالو مختلف على باقي الشقه، مخدوم على شكل parquet، faux plafond عطاك ال design الرائع، تبارك الله، والممتاز. مشاهدينا الكرام، يعني الشقة اللي جات مشمشه، جات deux faces، رائعة تبارك الله، صالون، جوج ديال البيوت، كوزينه بالباركو ديالها وجوج ديال الحمامات. عندنا suite parentale اللي هو هذا بالحمام ديالو وال vasque اللي جا على هذا الشكل الممتاز، تبارك الله. مشاهدينا الكرام، بيبان جاو عندنا ديال العود، يعني بيبان خدمة اللي ممتازة كيف كتشوفوا معايا. يعني الشقة اللي جات مشمشه، تبارك الله. شوف معايا غير الشميشه، بثمن اللي جد مناسب مشاهدينا الكرام، يعني 48 مليون قابل للنقاش مع صاحب العقار. بالنسبة للناس اللي كتسولنا على المرافق، هذا الموقع اللي كنصور لكم فيه هذه الشقة يعني جا فيه جميع المرافق، بالنسبة للبيم، بالنسبة للمسجد، الحمام، يعني المرافق اللي تخصك كاملة كتواجد قدام باب الدار. وبالنسبة للبحر كذلك كتهبط في résidence، يعني 5 او 6 ديال الدقائق على رجليك للبحر. كنتمنى هذه الشقة مشاهدينا الكرام تنال الاعجاب ديالكم. اي استشاره مرحبا بالجميع. كنشكركم على المشاهده. يعني l'entrée هو هذا. الصالون، كنلقاو الكوزينه، كنلقاو هاد الجليسه هنا اللي جات ممتازة تبارك الله مشاهدينا الكرام، ب l'habillage ديال التلفازه. كنلقاو الحمام، من بعد الحمام كنلقاو suite parentale، من بعد suite parentale كنلقاو بيت الوليدات. ثمن 48 مليون قابل للنقاش. اي استشاره مرحبا بكم. كنشكركم على المشاهده، كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. اللي مازال ما مشتركش في القناة يشترك ويدعمنا باش يوصلوا الجديد ان شاء الله. شكرا على المشاهدة.